للاسف قالوا لك من à partir من juillet، من شهر 7 2026، donc in few months غادي تحيد هاد l'APL. What's up brothers and sisters، فيديو جديد. انا جيت عاوتاني اليوم الاخوان، بغيت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي بان ليا بزاف ديال les créateurs de contenu كيهضروا عليه، surtout في تيك توك وما جاو. انا ما كنتفرجش في تيك توك، mais كيطلعوا لي شي وحدين كيهضروا على داكشي بلا ما يشوفوا واش داكشي بصح كاين ولا لا. مثلا شنو غادي يتبدل les étudiants étrangers اللي غيجيو à partir من سبتمبر ديال هذا العام؟ يعني شكون اللي غيبدا القراية العام الجاي في فرنسا، شنو هما الحوايج اللي غادي يتبدلوا؟ واحد disclaimer قبل ما نبدا الفيديو: هادشي اللي غنقول لكم غيتبدل بالنسبة les étudiants راه ماشي كاملو 100%، من غير شي حوايج. انا من بعد غنقول لكم شنو هما دوك الحوايج. وواحد النصيحه، في اي موضوع عنده علاقة بشي حاجة غتبدل هادي كذا، ديما شوفوا les sites officiels ديال هذاك الحاجه. ما تشوفش ليا reel داروا شي واحد ولا شي تيك توك دارتو شي وحده ولا، حيت كاين اللي كيسمع هذاك الشيء غير من سميتو ولا ما عرفت، كيجمع دوك المعلومات اللي كي attirer و شوية l'attention وكيجيو كيلوحهم، فهمتي؟ تلقاه ما شاف حتى شي site وما عرف حتى شي site. مثلا les APL اللي كنسميوها حنايا la CAF، اللي قال لك غادي تحيد les étudiants، اشنو غادي دير؟ غادي تمشي دير APL بحال هكا، APL étudiant étranger، وغادي تشوف les liens وسير les liens les officiels، شي حاجة ديال ال gouvernement، شي حاجة ديال راه باينين les sites officiels ديال فرنسا، راه ديما فيهم داك اللوغو ديال ال drapeau ديال فرنسا وهذيك الفتاة الوسط او اللي كتلوح الزرع. المهم ما عليناش. يعني شوف les sites officiels وقرا، ما فيك اللي يقرا هذاك الشيء كامل. شنو كندير انا؟ copier هذاك الشيء كامل، عطية ل ChatGPT، نقول ليه تبازا لي على هذا ال texte وجاوبني على هذا السؤال. صافي ساهل، هو غيتبازا، تقول ليه واش les étudiants étrangers العام الجاي ما غيعطيوهمش les APL؟ غيقول لك en se basant على ال texte اللي عطيتيني، اللي انت جبتيه من ال site officiel، غيقول لك oui راه بصح ما غاديش يعطيهم ليهم، ولا لا راه هادو اللي غيعطيوهم وهادو اللي ما غيعطيوهمش. هذه هي الطريقة الوحيدة اللي كتقدر انك تشوف بها شي معلومة واش كاينه بصح ولا لا. ولا كاينين des créateurs de contenu اللي كيقولوا معلومات اللي كاينين، يعني ماشي اي حاجة كيجيو يلوحها. ما عليناش، باش نطول عليكم الفيديو. المهم هذا الفيديو غنهضروا على خمسة الحوايج اللي فيهم بعض اللبوسات. المهم كاينه la CAF، كاينين les frais de scolarité بشحال غيوليو، كاين le timbre اللي كنخلصوا في changement de titre de séjour ولا اول مرة نديرو titre de séjour، غنعطيكم الديتاي من بعد، وكاينه ال nationalité، وكاين ال permis. هاد الحوايج خمسة اللي 90% ديال الحوايج اللي غيتبدلوا بالنسبة لك انت كانسان غادي يجي العام الجاي يقرا في فرنسا. وحتى الناس اللي déjà كاينين هنا في فرنسا حتى هما راه يتبدلوا لهم شي حوايج. غنبداو ب la CAF ولا les APL. Les APL راكم عارفينهم، هما les aides au logement. كتكون انت étudiant كاري واحد الدار، نقولوا مثلا ب 500 اورو، la CAF ولا l'APL كترجع لك 200 اورو وكتبقى لك غير 300 اورو هي اللي كتخلص. للاسف قالوا لك من à partir من juillet، من شهر 7 2026، donc in few months غادي تحيد هاد l'APL. شكون تفضل؟ غتحيد لكاع les étudiants étrangers، زعما ما غاديش يبقى عندهم، بشرط ان هذاك من غتبقى هذوك الناس اللي غيكونوا boursiers. الا كنتي انت étudiant étranger وعندك la bourse، حتى حاجة من هذا الشيء اللي غادي نقول ما غيتبدل، غيبقى لك هذاك الشيء كامل، يعني les APL، les frais de scolarité غيبقاو بحالك بحال les étudiants européens. هاي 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 هاي، انت اي حاجة دير. حيت بين قوسين la France داكشي اللي كيتطبق عليهم واحد 90% كيتطبق حتى على les étudiants اللي جايين من l'Europe، يعني من la Suisse، من المهم كاع l'Union européenne كاملين. الحقوق اللي عند الفرنساويين عندهم حتى هما. extra-communautaires اللي هما حنا، افريقيا والبلايص الاخرين، هادو كيتسموا des étudiants étrangers بالنسبة ليهم وما داخلينش في l'Union européenne، donc عندهم قانون ديالهم بوحدهم. Donc باش ن résumer و هاد la partie ديال les APL، à partir من شهر 7 2026 ديال هاد العام، les APL ما غاديش يبقاو عند les étudiants étrangers من غير les boursiers. وهذا الشيء راه الصراحة غادي يقصح شوية التلاميذ، حيت راه l'APL الصراحة كانت كتعاوننا فاش كنت انا étudiant، كانت كتعاون مزيان، حيت كتحيد لك واحد ال montant اللي كبير اللي تقدر مثلا دير به les courses ديالك، ولا تقدر je sais pas ت épargner باش تشري شي حاجة ولا تشري شي PC ولا شي حاجه. هاد اللعيبة هادي غادي تحيد. هادشي انا شفتو في ال site officiel ديالهم. غادي نخلي لكم كاع اي حاجة هضرت عليها، غنخلي لكم les liens في ال description، وانت سير قرا داكشي en détail. وكما قلت لك، اي حاجة طويلة ما فيك اللي يقراها، خذها حطها في شي AI وقول ليه وسولوا الاسئله، غادي يجاوبك على كلشي. المشكلة شكون اللي واكل الخبز في فرنسا؟ هما الناس اللي boursiers. boursier ديما عنده، هو اول واحد عنده l'accès لشي aide، فهمتي؟ L'aide au logement، la bourse اللي كتعطاه déjà، شحال من حاجة كيكون هو الاول. المشكلة دابا هاد l'APL اللي تحيدو، ناخذ مثلا un cas ديال واحد التلميذ اللي كيسكن في باري، راه بحال حيدتي ليه واحد ما بين 3000 حتى 4500 اورو، حيدتيها ليه في العام، يعني يقدر يدير بها حوايج اخرى، انت جيتي حيدتيها ليه. حيت كما كتعرفوا فرنسا هاد الاعوام الاخيرة كاينه في واحد ال déficit كبير، donc كتقلب باي طريقه منين تجبد الفلوس. شافت les étudiants étrangers، واخا بين قوسين راه les étudiants étrangers كيدخلوا الفلوس لفرنسا، قلت اجي نزيد ناخذ منهم شي حاجه، حيت la loi de finances اللي حطوا جديدة فيها هادشي. المشكلة هادشي اللي غيطبقوه على الناس اللي ماشي boursiers، راه الناس اللي ماشي boursiers راه بزاف. راه الناس اللي عندهم la bourse راه كيمثلوا ما بين 2 حتى 3% ديال les étudiants، donc هذيك 97% كاملة اللي بقات ديال les étudiants étrangers راه كاملين ما عندهمش la bourse، donc غيكون واحد l'impact كبير. نجيو دابا للحاجة الثانية اللي هي les frais de scolarité. الناس اللي كانوا شحال هادي راه كيعرفوا بلا كنا كنخلصوا 170 اورو تقريبا بالنسبة ل licence للعام، يعني 170 اورو بحال قلتي 1800 درهم العام كامل، ما داش ما جابش، يعني بحال انا بالنسبة لي فابور. علاش؟ حيت الدولة ديال فرنسا كتخلص عليك هذاك le reste. الدولة ديال فرنسا راه تقريبا العام كيتقام ليها كل étudiant، كما كان étranger ولا français، كيتقام عليها بشي 11,000 اورو، يعني 11 مليون ولا 11 مليون ونص اللي كيتقام عليها étudiant واحد. انت كتخلص غير 180 اورو، يعني 170 اورو بالنسبة ل 11,000 راه بزاف. دابا لا، دابا قال لك اسيدي خصنا appliquer واحد la loi جديده، هي ان les étudiants étrangers اللي ماشي boursiers، انا ديما كنقول لكم les boursiers راه ما معنيينش بهاد اللعيبات هادو، les boursiers يخلص بحالو بحال فرنساوي، بحال بحال، mais اللي ما عندوش la bourse غادي يخلص. ولكن غنجيكم لواحد الملاحظة في الاخر. Donc غنقول لكم التغييرات اللي تبدلوا. كانت la licence 170 اورو، ولات دابا ب 2770 اورو. كان الماستر ديك الساعة كنا كنخلصوا 243 اورو، دابا غادي يولي 3770 اورو، يعني راه huge، راه تضربات في كثر من 10. بالنسبة للدكتوراه، الناس اللي غيجيو يديروا الدكتوراه، à l'époque كانوا كيخلصوا 380، وتا دابا غيخلصوا 380 بالنسبة للدكتوراه، ما كيزيدوش عليهم. ولكن ما تسمعوش هاد les frais غيتزادوا، هاد اللعيبة ديال les frais غيتزادوا راه ماشي جديده، راه من 2018 وانا كنسمع فيها، وكاينين les universités اللي كيطبقوها وكاينين اللي ما كيطبقوهاش. علاش؟ حيت كتشوف ال doyen ديال هذيك l'école ولا ديك l'université هو اللي كي décider واش، ولا الادارة ديالهم هو اللي كي décider واش غادي يطبقوا هاد اللعيبة ديال l'augmentation des frais ولا ما غيطبقوهاش. وكاينين بزاف ديال les universités اللي ما طبقوهاش، راه من 2018، 19، 20 حتى 2026، راه شحال من université ما طبقاتهاش. Donc انت اش غادي دير؟ غادي تمشي le site ديال هذيك l'université اللي غتقرا فيها، وسير قلب على مثلا les droits d'inscription بالنسبة les étudiants étrangers، وشوفهم واش غادي يطبقوها ولا لا. Donc هذه ماشي عامه، هذه غير شي وحدين غيطبقوها، شي وحدين ما غاديش يطبقوها. وديما هادشي راه كيبقى، فهمتي؟ دابا فرنسا ملي كتخرج شي قانون، بحال قلتي مثلا نفترضوا كاع طبقوها وجيتي انت وخلصتي ديك 3700 اورو مثلا ال master، je pense تقدر مثلا تمشي ل service scolarité ودير شي demande، تقول لهم انا راه ما عنديش هذا، لا راه خلصت 3700، يقدروا يرجعوها لك، يقدروا يرجعوا لك النص ديالها، يقدروا، je sais pas. المهم ماشي اي حاجة حبر على ورق راه c'est bon غيتزاد، فهمتي؟ ديما قلب في la source، ال site، شوف واش كتبوها بالله راه كلشي ما غاديش غادي يخلص هذاك. حيت كيقولوا بان كل faculté، ناخذ مثلا faculté ديال ليون مثلا، غتقول لك 10% ديال les étudiants اللي عندي ما غاديش يخلصوا هذوك les frais الكبار، نخليهم يخلصوا بحالهم بحال les Français. Alors الحاجة الثالثة هما les frais ديال timbre ديال titre de séjour. الا عقلتو، فاش يلاه كتجيب الفيزا، كتكون عندك فيزا في الاول، كتسالي عام، خاصك دير titre séjour. هذاك titre séjour غتكون مثلا étudiant باقي كتقرا، كنا كنشريو ال timbre ب 75 اورو الا باقي كنعقل. كتمشي ملي تدير demande كيقول لك راه كاين واحد ال timbre غتخلصو، كتخلصو. المهم راه درت بزاف الفيديوهات كيفاش كدير titre séjour، que ce soit كان ديال عام ولا ديال عامين ولا شحال ما عطاوك، كتخلص 75 اورو. دابا à partir من ماي، يعني اليوم وقيلا 27 ولا 28 في شهر 4. ما بقى والو وغادي زعما c'est bon، غادي تدخل في حيز التنفيذ. غدوز من 75 اورو ل 150 اورو، يعني تقريبا راه ضربوها بجوج. هذه بالنسبة la première demande، يعني اول مرة غتاخذ titre séjour. ما كانت عندك titre séjour هذيك اللي كانت عندك، يعني راه كل titre séjour كاينه ديال عام، كاينه ديال 4 سنين pluriannuel. هذيك pluriannuel راه حتى هي كتسمى يلا خديتيها. يعني مثلا شي واحد déjà عنده ديال عام ودفع ديال 4 سنين، راه هي كتسمى اول مرة تاخذ 4 سنين. انا كنقول لك renouvellement، يعني renouvelيتي ديال عام، renouvelيتي عاوتاني ديال عام، ولا ديال 4 سنين سالات، renouvelيتيها ديال 4 سنين. بالنسبة اللي غادي renouvelيو، ماشي 150 اورو اللي غيخلصوا غير 100 اورو. donc باش ن résumer، كانت 75 اورو اول مرة تدفع، ولات 150 اورو. الا بغيتي ت renouveler ولات 100 اورو. رابع حاجه، ال nationalité. شحال هادي فاش كنتي، ماشي شحال هادي، يعني هاد الاعوام، فاش كتدفع عليها كيطلبوا لك واحد ال timbre، نفس ال plan ديال les timbres ديال les titres séjour. كنتي كتخلص 55 اورو، دابا دازت ل 255 اورو، يعني ضربات في خمسة تقريبا، ما بقاتش 55. يعني اي واحد دابا من هنا few days بغى يدفع الجنسية راه غادي يخلص je pense 255 اورو. انا غنخلي لكم les liens، راه كاتبينها كبيرة بحال هكا، راه كانت 55 ولات 255. واخر حاجة اللي غنهضر عليها هي ال permis. ال permis شحال هادي كنا الا بغيتي تبدلو، حيت ملي التذكير، ملي كتجي لفرنسا وانت étudiant كتقدر تسوق بال permis ديال المغرب، و je pense بالنسبة للجزائر وتونس نفس ال plan، كتقدر تسوق به tant que انت étudiant. une fois كتولي salarié، ديك الساعة خاصك t'es obligé انك تبدل ال permis، t'es obligé انك تبدل ال permis، حيت ما كيبقاوش يقبلوا لك ال permis ديال l'étranger. ديك الساعة كتبدلو فابور. ولكن من هنا ل1 في شهر 5 راه وليتي غادي تخلص 40 اورو. المهم لقيت انا ال site ما بين 25 اورو و 40 اورو، mais غالبا راه غادي تكون 40 اورو باش انك تبدل ال permis. ما بقاتش فابور، à l'époque كانت فابور، دابا قالوا اجي ناخذ عاوتاني واحد 40 اورو في كل permis تبدل. donc si jamais حطيت الفيديو اليوم وكان عندك الوقت، سير بدل ال permis قبل ما تخلص 40 اورو. ما فيكش اللي يديروا دابا، راه من هنا ل 3 ايام ولا 4 ايام راه غادي تخلص 40 اورو. المهم هادشي اللي كاين، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، حيت شحال من واحد قال لي عافاك دير لينا شنو اللي غادي يتبدل. انا قلت لكم كلشي، وفي ال description غنخلي لكم هاد les 5 points كاملين اللي هضرت عليهم وب les sources ديالهم. وانت كما قلت لك قرا هذاك الشيء وشوف سميتو، ما تيقش اي لعبه كدور في الانترنت ولا راه تبدلات هذه، راه غيزيدوا هذه وهذه. راه كاينين شي حوايج غيتبدلوا وكاينين شي حوايج فهمت غيتبدلوا، ولكن ماشي كلشي. بالنسبة les frais راه ماشي كلشي، ماشي كاع les universités غيطبقوهم. وبالنسبة la CAF، المهم انا لقيت بانهم كاتبين غيتبدل à partir de juillet غيتبدل. وسمعت كاع بالنسبة حتى الناس اللي déjà كاينين في فرنسا وكياخذوا les APL، je pense من juillet يقدروا، ما عرفتش، ولكن يقدروا يحبسوا عليهم les APL. انا ما كنبغيش نقول شي حاجة ما متاكدش منها، mais je pense يقدروا يحبسوا عليهم les APL. انا نخلي لكم مصادر لتحت وانتم تاكدوا بوحدكم. وما تنساوناش بالدعم ديالكم باش يكون عندي الجهد نجي لكم فيديوهات عاوتاني جداد. ما تحرموناش الدراري من les likes، les likes ها. الجويمه عشيري، الجويمه انت شنو بغيت تهبط. وراه جايين فيديوهات عاوتاني.